Bonjour, j'espère que vous allez bien. Cette vidéo, d'après que les messages que j'ai reçus par des étudiants pour expliquer les relations de base d'électricité, je vais faire à chaque fois des petites vidéos dans lesquelles je vais essayer d'expliquer l'un de ces relations de base d'électricité. Donc, cette vidéo-là, je vais essayer d'expliquer la loi de Kirchhoff. Bien sûr, cette loi هو مسمي على حساب المكتشف ديال هاد لي دو لوا اللي هو كيرشوف سنة 1845. هاد la loi de Kirchhoff هو واحد la loi اللي beaucoup utilisée pour les analyses des circuits électriques. فيه deux lois. Le premier loi هو la loi d'Ine. La deuxième loi هو la loi bien sûr d'Émail. يعني كاملين كنعرفوا بأن la loi d'Ine و la loi d'Émail هما دو لوا اللي كنستعملوهم في كاع لي زاناليز ديال لي سيركوي إلكتريك quel que soit هذاك لو ريجيم اللي عندنا سواء التيرناتيف سواء كونتيني et quel que soit لو دومين فاش كنخدمو يعني سواء l'électricité سواء l'électronique سواء l'électronique de puissance etc. هادو ce sont deux lois اللي خاص اي واحد في هاد لي تخوا دومين اللي قلت ولا في لا فيزيك اون جينيرال خاصو يكون عارفهم. علاش؟ لان الا عرفتو هاد لي دو لوا غادي يسهل عليكم انكم تخدموا في لي سيركوي الكتريك، خصوصا انك تخرج لا طونسيون اللي كتكون اونتر لي بون ديال واحد لا شارج، ولا تخرج لو كورون اللي كيكون ديزنا في واحد البرونش باغ اكزومبل. Donc on va commencer par la loi d'Ine. La loi d'Ine. هاد لا لوا دينا هو بالضبط واحد لا لوا اللي كيمكننا اننا نحسبوا لو كورون. الوغ هاد لا لوا دينا شنو كيقول لنا؟ كيقول لنا بان لا سوماسيون algébrique des intensités de courant qui entre par nœud doit être égale à la sommation algébrique des intensités de courant qui va sortir. D'accord? C'est-à-dire, par exemple, أنا عندي واحد par hasard. حنا غنرسموهم par hasard. D'accord? Voilà. غنعتبروا بأن عندي واحد لو كورون I 1 وغنعتبر عندي واحد لو كورون I 2. جايين هاد لي دو كورون، هادي هي اللي كتسمى عندي لو نو ديال الملتقى ديال هاد لي دو كورون. دونك هنا في لا سورتي غادي يخرج ليا واحد لو كورون اللي هو E3. دابخي لا ديفينيسيون اللي قلت انا قبيلات هي ان لا سوماسيون ديال لي زانتونسيتي ديال لي كورون اللي غادي يدخلوا في واحد لو نو، داكوغ، اللي هما شنو اللي هي I1 بلس I2 خاصهم يساويو ليا لانتونسيتي ديال لو كورون اللي خارج من ديك لو نو. دونك هنا لو كورون اللي خارج هو E3. غناخدو واحد ليكزامبل اخر. باغ اكزومبل ناخدو هنا فوالا ناخدو 3 2 تل كو انا عندي واحد لو كورون I1، عندي واحد لو كورون I2، واحد لو كورون E3. هاد لي 3 كورون هما داخلين يعني عندهم نفس الاتجاه، غاديين بثلاثاهم نحو هاد البلاصه هادي، بثلاثه جايين لهنا غاديين لهاد لو نو هادي. دونك ملي غيجيو لهنا عاوتاني غيتفرقوا.
يعني غادي نلقاو اي 4 وغتخرج ليا اي 5. انا دائما كنجي كنطبق لا ديفينيسيون، ما كنبقاش نفكر بزاف ولا نحاول نعقد الامور. كنجي كنلقى كنشوف لي كورون اللي هما داخلين لهاد العقده هادي. داكوغ، شنو هما؟ جاي لها اي 1، جايه لها اي 2، جايه لها اي 3. داكوغ، داكشي اللي دخل نورمالمون خاصو يخرج. يعني في الخرجه شنو عندي هنا عاوتاني؟ في الخرجه شنو خارج من هاد العقده؟ هاد لو نو هادي شنو خارج منها؟ خارجه منها اي 4 بليس اي 5. انا ما كنبقاش نسطع راسي ودخلوا عندي 3 خاص يخرجوا 3. نو، كنشوف شكون اللي شحال لي كورون داخلين وشحال لي كورون اللي خارجين. دونك هادي واحد ليكواسيون اللي حنا ديال لي كورون دابري لا لوا نو. دونك سي اون équation d'après la loi نو. دونك يعني في ان اكزرسيس كنكتب هاد ليكواسيون وكنكتب حداها ايكواسيون ا، باردون سي با ا، كنكتب حداها ايكواسيون دي كورون دابري لا لوا دي نو. d'après la loi دي نو. دابا غنشوفو لا لوا د مايل. لوا دي مايل. الوغ هاد لي لوا دي مايل هو واحد لا لوا اللي كنخرجو بيه لا طونسيون، ولا اللي كنخدموه باش نخرجو بيه واحد ليكواسيون باش نعرفو لا طونسيون اللي كاينه اونتر لي بون ديال واحد الريسبتور، يعني لا طونسيون ديال واحد البرانش كيلكو. دونك شنو كيقول ليا لا لوا دي ماي؟ لا لوا دي ماي هو انه لا سوماسيون ديال كاع لي طونسيون اللي كاينين في واحد المايل كيساويو ليا زيرو. لي طونسيون كاع ديال لي برانش ديال داك المايل كيعطيوني زيرو. اكزومبل، فوالا هادي R1 هادي R2. هذا كيتسمى مايل 1 مايل 2 اكسيتيرا. يعني لا سوماسيون عندي هادي واحد لا طونسيون E، لو كورون جاي من هنا، يعني لا طونسيون ديال هاد لو برونش هذا غتكون كونتر لو كورون. توجور لا طونسيون و لو كورون كيكونوا متعاكسين. اذا كانت لو كورون جايه من هاد الجهه لا طونسيون غتكون عندها لا فليش في هاد الجهه. لو كورون غيدوز هنا، لو كورون جاي هنا، دونك لا طونسيون غادي تجي هنا. هادي غنسميوها لا طونسيون U1 وهادي نسميوها لا طونسيون U2. دونك دابري ديك لا ديفينيسيون اللي قلت لا سوماسيون ديال هاد لي طونسيون ديال هاد المايل يعني E U1 U2 كتساوي ليا زيرو. كي كندير نخرج انا هاد لا سوماسيون ديال هاد لي طونسيون ضروري كنحدد واحد لو سونس. علاش بغيت انا نخدم؟ كنعتبر بان هاد لو سونس هذا هو لو سونس بوزيتيف، وكندير ضروري هاد السيني هادي ديال هاد لا فليشو بوزيتيف باش ان حتى المصحح ولا البروف كيعرف انا لو سونس اللي انا واخد، علاش انا كنخدم. باغ اكزومبل حنا خدينا هاد لو سونس هذا، غادي نجيو هنا
عندي هاد لا فليش ديال هاد لا طونسيون او كي دايره مع هاد لو سونس. الا لاحظنا بان هاد لا فليش حتى هي غاديه في نفس لو سونس، يعني حتى هي غادي تدور لينا في نفس لو سونس اللي حنا قلنا بانه موجب. دونك غنكتب او. غنجي لهنا هاد لا طونسيون U1 كي دايره مع هاد لو سونس. الوغ نختار انا هاد لو سونس واحد لا كولور مختلفه. الوغ هاد لا طونسيون U1 كي دايره مع هاد لو سونس اللي بالزرق متعاكسين. بدل متعاكسه معها انا غندير لها موان U1. غنجي عاوتاني لهاد لا طونسيون، هاد لا فليش اللي بالزرق كي دايره مع هاد لا طونسيون كنلقاو بانها متعاكسه، هادي هابطه وهادي طالعه للفوق. دونك حتى هي غندير لها موان U2 ايغال 0. c'est-à-dire ان E ايغال U1 plus U2. لوجيكمون صحيحه. علاش؟ لان هاد لا طونسيون اللي غيعطيني انا هاد المولد منطقيا واحد الكميه منها غادي تكون هنا، وواحد الكميه ديالها منها غادي تجي لهنا، لان هذا هو اللي فرق ليا هاد لا طونسيون. دونك هاد لا طونسيون غتفرق على هاد لي ريسيبتور اللي كاينين هنا. يعني الا جمعناهم هاد لي طونسيون اللي غيكونوا وسط بين لي طونسيون ديال هاد لي برونش هادو، هاد البرونش وهاد البرونش، غادي نلقاو بانهم كيساويو ليا او. ودابخي هاد ليكواسيون هادي ممكن انا نخرج U1 اذا كانت عندي او كانت عندي U2 وطلبوا مني U1. ممكن نخرج U2 ممكن نخرج او، مي غالبا هاد او كتكون معطيه لنا كيطلبوا منا نخرجوا غير لا طونسيون اللي كتكون او بون ديال واحد الريسيبتور معين. باش تبان ليكواسيون مزيان غنحاولوا نخدموا نفس السيركوي avec les mêmes nombres ديال لي برونش. كما قلنا لو كون هكا لا طونسيون غتكون في لو سونس كونترير. مي هاد المره غناخدو لو سونس الاخر. هاد المره غناخدو هاد لو سونس، غادي نعتبروا اننا حنا خدامين في هاد لو سونس هذا، لان هاد الاختيار ديال لو سونس هو حسب الاختيار ديالك، ولكن في النهايه راه كيعطيونا نفس النتيجه. حنا غادي نتاكدوا. انا غنختار هاد لو سونس. شنو قلنا؟ كنجيو اول حاجه شنو كندير؟ كنشوف هاد او، كنبدا بهاد لا طونسيون هادي كي دايره مع هاد السهم، هاد لا فليش اللي بالخضر متعاكسين، هادي طالعه وهادي بحال هابطه. دونك شنو غندير لها؟ غندير شنو غندير هي موان او، لانه اذا كانوا متعاكسين كندير الموا، كانوا في لو ميم سونس في نفس الاتجاه كندير بلس. هادو متعاكسين غندير موان. غادي نجي لهاد U1 كي دايره مع هاد لا فليش اللي بالخضر في نفس الاتجاه. دونك هاد المره غندير لها U1. غنجي ل U2 كي دايره مع هاد لا فليش الخضر في نفس الاتجاه. دونك U2 بلس égal à 0. دونك الا جينا نشوفو غنلقاو بان او هاد او غنردها لهنا، يعني غتبقى ليا U1 بلس U2 égal او. غنرجعها لهاد الجهه. دونك غادي تاخد سيني بوزيتيف اللي هي او égal U1 plus U2. alors في لو سونس، هاد لو سونس
لقينا بأن E كتساوي U1 plus U2. في هاد لو سونس لقينا بأن E égale U1 plus U2. سيتادير أن الاختيار ديال هاد لا فليش ما كيغير ليا حتى حاجة في لي زيكواسيون اللي غنلقى. خاصي سولومون نرد البال لي طونسيون واش غاديين في نفس الاتجاه باش ندير لهم بلس، ولا غاديين في واحد الاتجاه كونترير باش منين بغي نكتبهم غندير لهم موان. Merci pour votre attention. نتلاقاو في une autre vidéo avec la loi d'Ohm.